اكو كل شي اكو، بس مد ايديكم ترس ايديكم كل شي ماكو. عبد الحسين الحلفي، شكو ماكو؟ اكو شاعر يضحك ويكتب لقيته، واكو شاعر يبكي ويكتب لقيته، واكو شاعر على نيته، بس كبر صيته وكبر صيته وكبر صيته، وبنى بيت بلا اساس وصفقوا له وطاح بيته. بينما شاعر قوي ما اخذ فرصه يكتب وما اخذ فرصه، بس قوي شيطان شعره من كثر ما بي جنون صار لك بالشعر قصه، حتى لو ما يجي يقرا تروح للبيت المنصه. الله. اكو نوع من النخل ظل يدعى ربه كون كله يصير كربه، حتى فد مرة يتحطب، مو يجي يومية فلاح ويحطبه. واكو نوع من النخل ظل يدعى ربه كون ينصى حيل ينصى، حتى يصبح مختلف اسلوب قصه، وحتى ينطي الناس فرصه، والذي عالي يدنك حتى يعرف وضع الانصى. الله. كل شكو، بس مد ايديكم ترس ايديكم كل شي ماكو. اكو دمعة تطيح في لحظة عتاب، واكو دمعة تطيح اثناء العذاب، واكو دمعة تطيح لو حل المصاب، واكو دمعة تطيح من اجل الاحباب، بس هي مو كل دمعة طاحت توفي حق الاحباب. اكو دمعة بسرعة باب الجفن كضها، واكو دمعة مسودنة تشلع الباب. اكو ناب من العرج يشلع قلب، شنو رأيك قلب قاسم من العرج يشلع لناب؟ شنو رأيك قلب قاسم من العرج يشلع لناب؟ وشنو رأيك لو سراب ارتوى ماي، وماي من كثر العطاش اصبح سراب؟ الله. اكو لن واكو لم، هاي للمستقبل اللي ما له وجود، وهاي للماضي الذي اصبح عدم. واكو تطشر واكو لم، وتدري مرات التطشر وهواي احسن من اللم. مو هضيمه خلي يطشرك سهله تتحمل الم، بس هضيمه تقول له لمن وهو هم محتاج لم. الله. اكو ناس هواي تسأل ما الفرق بين الاطفال والجهال؟ الاطفال يعني ضحكه، يعني عيد، يعني مرجوحه واغاني واحتفال، والجهال انا مجبر عاشرتهم وعاشروني، وبشظايا الجهل هم قطعوني، ولذلك اعتبرهم قنبله وموضع قتال. وانا متاكد اكيد يموتوني لا محال، خل اموت ما افكر هي ياهل بيها ضال، انا افكر بالقيامه، خاف اطب الجنه سهوا والقى قدامي جهال. الله يا عهد. اكو عين انعمت طاحت، وهم مثلها اكو عين، والفرق بين الاثنين هاي طاحت بالملاهي وهاي طاحت على الحسين. الله يا عبد.